ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. قبل ما نبدأ الفيديو تاعي نصلي على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونرحب بالمشتركات الجدد ومرحبا بكم في قناتكم. وانا نقرا تعليقاتكم توصلني اول باول، نقراها نفرح بزاف بزاف على تعليقاتكم الشابة. اليوم جيتكم بمشروع اللي راه داير حاله، ولا تبغي تخدميه لولدك من قماش ال polar. كما كنتو تعرفوا كاين اللي ما عندهاش الامكانيات باش تشري لولدها من برا، تخيط لها في الدار، تاخذ القياسات. راح نعطيكم القياسات للورق، بعد ذلك نطبقوها على القماش. سعر هذا القماش السعر تاعه 24,000. أنا كنت شريت هنا نصف متر تكفيني وتوفيني، المقاس من عمر 6 أشهر إلى عام سنة. المقاسات راح نخدم بيجاما من قماش polar. شوفوا شحال حنين دافي هبل. يجي ايضا بونيات cache-nez، كيما بغيتو حبيتو ديروه ديروه. هذا العرض تاعه من المصنع يجي فيه 1.80 متر، يعني يكفي ووفي. نص متر راح تخدم لنا بيجاما، سروال وتريكو. راح نديرو هنا فيها بونيوس منا في الاكمام وايضا هنا في الخصر. غير تبعوا الفيديو اول باول راح تفهموا كلش المقاسات. نمشي لل patron تاع السروال. كما راكم تشوفوا هنا راح نحط لكم القياسات. القياسات نجو نحطو قيس 2 سنتيمتر. هذه كما كنتو تعرفوا تاع الخلف يجي طالع للامام. هذه 2 سنتيمتر خليناها. نمشو حقو نخلو حق لاستيك، هنا خليت 3 سنتيمتر. هنا نتوما حق لاستيك، اذا كان عندكم 4 سنتيمتر خلو 8 سنتيمتر، اذا كان عندكم 2 خلو 4، وهكذا. نمشو نقسمو في الوسط، نحطو دوران الخصر. دوران الخصر ولكن تخلو يعني كي تجو ديروا دوران الخصر ديروها كي يديكم، خلو الوسع ما تضيقوش خلاص. هكا دوران الخصر هنا 12.5، زيدوها حق الخياطة 2 سنتيمتر حق للتوسيع. اما ارتفاع انا قايل لكم كيفاش في فيديوهات السابقة كيفاش تاخذوا ارتفاع الحوض، هنا 17 سنتيمتر. اما دوران الحوض هنايا 12 سنتيمتر ونصف زائد 2 حق الخياطة وحق للتوسيع. هنا التقويرة نخرجوا 2.5 سنتيمتر، نطلعوا ب2.5 سنتيمتر. هنا كي نديرو ارتفاع عفوا دوران الحوض تقسيم 20 و2.5، هكذا ناخذ تقويرة تاع الأمام. الأمام تختلف عن الخلف. طول هذا السروال 45 سنتيمتر، هنا الطول يختلف من سن إلى آخر. هنا نفس القياسات نمشو نحطوهم تاع الأمام والخلف، تاع دوران الخصر، الأرداف وهكذا. نمشو هنا في التقويرة، نخرجو بتقويرة الخلف 5 سنتيمتر، نطلعو ب5 سنتيمتر ونعين. نجو نديرو هذاك الخط، نربطو من الخط تاع لاستيك. الخط هذا يجينا الخلف طالع للامام، هذا هو. نمشو للتريكو. هنايا عرض الكتف درنا 11 سنتيمتر، فتحة الرقبة نديرو 5 سنتيمتر، ميلان الكتف 1 سنتيمتر، حردة الإبط 11 سنتيمتر، دوران الصدر 14.5، حنا نديرو 16 ولا 15. هنا دوران الخصر 13 سنتيمتر. هنا نفس هذا الخلف، الجزء الخلفي وطول الارتفاع الخصر هنا درنا 24 سنتيمتر، هنا راح نخلو باش نديرو البونيوس. هنا نفس القياسات اللي حطيناهم في الخلف نحطوهم، ولكن الرقبة في الأمام ننزلو فيها ب5 سنتيمتر ولا حتى 6 سنتيمتر. هادو هما وهما القياسات راهم عندنا هنايا. نمشو الكم، هنايا القماش مطوي على اثنين، فيه 22 سنتيمتر، جهة مغلوقة جهة مفتوحة. ارتفاع رأس الكم هنايا كي درنا جبدناه محيط الذراع تقسيم 4 اللي لقيناه نحطوه هنا، ارتفاع 7 سنتيمتر. نجو نعينو بال métrage. وهذه التقويرة هنا وتر تاع الوتر تاع حردة الإبط لقينا 11 سنتيمتر، نجو نحطوها هنايا 11 سنتيمتر هيا. ونعينوا 3 نصف تاع هذا المستقيم. بعد ذلك هذا النصف نعينوا لأنه أيضا منتصف، ومن المنتصف نطلعوا بواحد النصف ولا 2 سنتيمتر، ومن ننزلوا ب1 سنتيمتر ولا 1.5. طول الذراع هو 30 سنتيمتر. هذا هما المقاسات اللي عندنا. دوك نمشيو نطبقوهم على القماش باش تفهموا اكثر واكثر. هنا القماش مطوي على 2 في 45.5. نجو نخلو 2 سنتيمتر من على طول هذا الشريط، هذا حق وهنا نخلو حق لاستيك 3 سنتيمتر. نمشو نعينو خط في الوسط باش نعينو لنا المحيط الخصر والارداف. هنا كما كنتو تشوفوا رحنا حطينا محيط الخصر، هنا ها هو الخط تاع الوسط انا دايرينه بستيلو، راني نخدم على خلف تاع القماش. نمشيو نخلو هذيك 5 سنتيمتر حق لاستيك وحق نديرو 16.5. 16.5 ايضا هنا 16.5. نمشيو هنا نهودو بقيمة ارتفاع الحوض خط تاع 3 سنتيمتر، من خط تاع 3 سنتيمتر نهودو نحسبو 17 سنتيمتر. دوران درنا 16.5 دوران الحوض، نخرجو منا هذا تاع الامام نخرجو ب2.5 سنتيمتر ونطلعو ب2.5 سنتيمتر. نديرو تقويره تاع الخلف، هذه تاع الامام، اما تاع الخلف نخرجو ب5 سنتيمتر ونطلعو ب5 سنتيمتر. هنا غير ماش باين لكم، دوك كي نقص معاكم تعرفوا. طول هذا السروال شحال نديرو فيه من لاستيك؟ لاستيك ما ندخلوش في 40 سنتيمتر لانه راح نديرو له البونيوس. اما من الاسفل قدم راح نديرو 12 سنتيمتر، 12 سنتيمتر، 12 سنتيمتر. دوك نقص معاكم. خلف الامام هنا القماش مطوي على 4، الجهة اللي تتكسر دائما فيه 14 سنتيمتر، 15 سنتيمتر. نجو في فتحه الرقبة نديرو 6 لا 5 سنتيمتر، 5 سنتيمتر، وننزلو من الاسفل ب1 سنتيمتر. عرض الكتف 11 سنتيمتر. نزلوا ما ينال الكتف ب1 سنتيمتر. حردة الإبط 11 سنتيمتر. دوران الصدر درت 15 سنتيمتر. منا ننزلوا بقيمة 24 حتى ل 25 سنتيمتر، نديرو 26 سنتيمتر أحسن. وندو كاع هذا الطول كما تعرفوا. هذا هو. واما الامام نزلو بقيمة 5 سنتيمتر من الامام. نمشيو نقصو التريكو تاعنا. استغفر الله، بسم الله. نمشو نديرو خلف، نهودو ب4 سنتيمتر لان رانا هودنا ب1 سنتيمتر، نزيدو نهودو ب4 سنتيمتر. بلع ولدي بلع. ها هو الامام وهذا الخلف تاعنا. دوك نمشيو نفصلوا الاكمام. هذا الكم تاعنا فيه 11 سنتيمتر منا، اما الطول فيه 26 سنتيمتر. هنا راح نديروا له البونيوس هنايا. نمشوا نهودوا بقيمة 7 سنتيمتر. هنا عيرنا التقويره تاع الحداد الابط، لقينا 12 سنتيمتر، جينا علمناها هنا. علمنا ارتفاع رأس الكم وقلنا درنا 7 سنتيمتر. هذا المستقيم نقسموه على 2، بعد ذلك نقسمو هذا المستقيم على 2، نطلعو منه ب1 سنتيمتر ولا 1.5، ومنا نهودو ب1 سنتيمتر. منا درت فيها 9 سنتيمتر. طول الكم قلنا 25 سنتيمتر ولا 26 سنتيمتر. ها هو الكم تاعنا، الكم تاعنا هما الاكمام تاعنا. دوك نمشيو نديرو البونيوس. ها هو البونيوس تاعنا فيه 8 سنتيمتر، هو مطوي على 4، ها هو، ومنا فيه 6 سنتيمتر. هذا هو البونيوس تاعنا، هذا تاع الكم. البونيوس تاع السروال من الاسفل فيه 17 سنتيمتر على 6 سنتيمتر، وهو مطوي على 2. هذا هو البونيوس تاعنا، يجينا هنايا. رانا فصلنا. دوك نمشو هنا في التريكو ما قدناش باش نديرو البونيوس، ما نديروش. نمشو لزوج جزء الخياطة، نلتقي في جزء الخياطة. نمشو نخيطو البونيوس تاعنا. قلت لكم من جهة 17 عفوا 16.5 نمشو نديرو الوجه على الوجه ونديرو خياطة منا خياطة منا. دائما البونيوس نديروه من الجهة اللي تتكسل. ها هو رانا خيطناه، راح ينقلب لنا هاك هاكا، راح يجينا البونيوس تاعنا. هذا هو، ها هو البونيوس تاعنا. نمشو نديرو الوجه مع الوجه، نمشو نجيبو بالخياطه حتى لهنا نحبسو، ايضا منا لهنا ونحبسو هنا الخياطة. هنا بعد ما خيطناه من الجهتين نقلبوه هاك ونخيطوه منا ومنا. نجو نديرو الوسط مع الوسط غير كيما نفتحو الخياطة ونمشو بالخياطه منا نهود حتى الاسفل. خلاص ها هو السروال تاعنا، نقلبوه. ها هو السروال تاعنا، نمشو نديرو له لاستيك هنا، لاستيك ماذا بكم ما تطيروهش. نمشو نخيطو البونيوس منا من الاسفل. دائما البونيوس نقلبو القماش على الوجه، بعد ذلك نديرو البونيوس نخيطوه بهذه الطريقة، ولازم تخيطوه بهذه الطريقة ما تدخلوش من الداخل باش خدمتنا تجي نقية. يعني لو خيطناه منا من الداخل دخلنا وخيطناه راح يعطينا شكل، وكون خيطوه كيما هاي يعطينا شكل اخر. هكا احسن شيء. دوك نخيط معاكم بونيوس. شوفوا كي نقلبوه، ها هو البونيوس تاعنا، شوفوا كيفاش جا الشكل تاعه رائع. شوفوه هاك، شوفوا. كملوا قدم ثانية. هنا جبت لاستيك فيه 48 سنتيمتر، راح نخيطوه بهذه الطريقة. نخلو قيس 1 ولا 1.5 سنتيمتر على الحافة ونبدو الخياطة. ورانا نجبدوه هاك بلاستيك ورانا نخيطو. نجيبو نطوو هذيك نصف سنتيمتر ولا 1 سنتيمتر تحت لاستيك ونبدو الخياطة. ها هو السروال تاعنا، شوفوا لاستيك، شوفوا ال bonus من الاسفل. نمشو نخيطو التريكو تاعنا، نمشو نقفلو الاكتاف تاعنا. بعد ما قفلنا الاكتاف تاعنا نمشيو نركبوا الاكمام تاعنا. بعد ما قفلنا ركبنا الاكمام نمشيو باش نسفجوا الرقبة. نجيبوا بي العرض تاع 3 سنتيمتر من نفس القماش، نديروا على حافة الوجه على الوجه كما كتشوفوا، نديروا خياطة. ندخلوا الخياطة للداخل ونخيطوا على بعد نصف سنتيمتر ولا 1 سنتيمتر. هذا التسفاج تاع الرقبة. شوفوا هنا بعد ما سفجتها للداخل، شوفوا دوك نمشيو نغلقوا البيجامه تاعنا ونديروا ال bonus، نقلبوا القماش الوجه على الوجه ونبدو خياطة. نقفلوا ال body تاعنا، نقلبوا ال body تاعنا على الوجه تاعه. ونمشيو نركبوا ال bonus تاعنا من الاسفل ومنا في الاكمام. هنا bonus نجيبو هذه الطريقة، الوجه على الوجه، وندخلو هكا، نديرو الخياطة مع الخياطة ونبدو الخياطة على حافة هذا ال bonus. دوك تشوفوه جاهز خلاص. ها هو التريكو تاعنا راه واجد، تشوفوا كيفاش جا. هنا ما تبقاليش القماش، هنا من الاحسن تشرو 80 سنتيمتر ولا يكفيكم العمر سنة، من 3 أشهر إلى سنة. كان عندي polar من نفس اللون هذا البني، درته. وشوفوا البيجامه تاعنا دوك تشوفوها في شكلها النهائي واجدة. ما تنسونيش البنات بالدعم في القناة والاشتراك، وباش تعم الفائدة مع احبابك واصدقائك. شاركي هذا الفيديو، والى الملتقى نلتقي في فيديو اخر. مع السلامة.